هلو حبايبي، شلونكم؟ رجعنا حلقة جديدة ولعبة الذكاء والمراحل. لايك واشتراك وتفعيل الاشعارات، امس انتم ما مخلينها. ايه بس يعني اكيد لايك قد ما يعني ما مخليه، بس اشتراك اذا مخليه انا مخليه، اذا ما مخليه لا، بس ما حطه. راح نلعب كل 5 الغاز إلي و5 الغاز لمية. ما هي المادة الدراسية لديه المفضلة؟ شو؟ اوكي، رياضيات دي، علوم، علم، تاريخ، تاريخ. باخذ كله درجات. عافية ريرو جوسي. طبعا مو راح تندعش صوتي. ما هو الأب؟ خلاص. اتصل بأمي، اتصل بأبي. أكيد ما اتصل بأمي، هاي غلط، عبالي تتصل تجيها. اتصل بأبي، هذا أبوها، فأي أبوها هو حرف أمير، أي بس ماكو حرف آر. من الفقير؟ هاي العائلة لو ها بالولد، بس هذا الولد وهذا الولد، بس سي وبي وأي. خلينا نشوف. أنا أقول هذاك الواقف يم المطعم. لا هذاك ما يحسبه. شلون كشف؟ لا، اظهر الدليل، ثم اظهر الدليل، ثم اظهر الدليل. اتوقع الفقير لازم يظهر دليل. سبايدر هذا من يسموه هسه، شلون اظهر الدليل؟ الله، ممكن عندهم شغلة. هذاك عنده موبايل نازل فاتورة. اوكي فهمت الموضوع، يعني الازرق او ابو الاحمر ما عندهم فاتورة دافعيها، بس ابو البنفسجي ما دافع الفاتورة، فالقى سيح. عافية والله ذكاء. اقفل. تيهنا انا وامير. خل المرحلة. لا الرابعة، ترى انا حاسبة. خلينا نطلع ونشوف. ايه حسبتهن والله. من انا بديت من 11، لازم كل واحد 11 و 12 و 13 و 14 و 15، وانا هاي مرحلة 14، حتى تشوفوا فوق المرحلة 14. من المتزوج؟ صدق هاي. هي. أنا أقول هذا. ليس لها حبيب. تدري ليش؟ أخذ نظر الدليل. هاي ملكة. زوج الملكة. أكرهها. أقول هذا، أقول هذا. أكرهها. يعني أكيد هذا. تدري إذا ليش؟ هو أكرهها وأكرهها، ليس لها يا حبيب. مستحيل. تدري ليش؟ هي واقفة قدامي. عم شنو؟ ذكاء مواهب. ومو بس واقفة قدامي، هم واحد كان الثاني. بس أنا ما شفتهم كافي. يا الله. تالي هاي آخر مرحلة راح ألعبها. يلا، خلص. لا شكرا. العب. أيهما طفلهم؟ شلون مستحيل، شنو هالسهولة اللي بيها؟ هاي قنازع، هاي قنازع، يعني ظهر دليلك على الشعر، فهو هذا. فنتحول لمير. أوقف، خلينا نشوف. هاك العب. يلا. صار لي 16، بس بعد واحد. لا مو للستاعش. إيه، خمسة، خمستاعش، ستاعش، بس بعد واحد. واحد. نلعب. سواء. من منهم يسافر عبر الزمن؟ يعني منهم كان قديم بالزمن، انت تكشف دليله. إيه، يسافر غير مكان. لا يعني كان قديم مو من حاضر. كان أكيد هذا العلاقة. والله دوس. لا دوس على العلاقة حتى أشوف ظهر دليله. عافية على صح. يلا هذا وضيع. بس هذا صح. هذا الثاني قاعد تلعب. هسه هذا الثاني. إيه، العب. من الذي يكذب؟ يكذب. أنت تغش. لا لست كذلك. يقول له أنت تغش، اكشف الدليل. هذا سؤال هذا. كي أنا شو عليه؟ أما. دوس على الحاسبة، دوس على الشمس. خلصنا. أوكي. أتوقع. طبعا كلهم حصل قلوب وفلوس وهدايا، يعني غش لو لا؟ لا. بلا دوس. من الذي يكذب؟ دوس انت تغش. هاي وخر، هاي وخر، هاي. شنو؟ هاي. اي والله، شوف، لا، oh my God. قلت لك أنا صح.